السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في حلقة جديدة مليانة معلومات وقصص مذهلة عن الفضاء. معاكم رجب الأسمراني، ودايما قبل ما نبدأ خليني أقولك الكلمتين اللي دايما بقولهم: خليك فضولي واسأل عن كل حاجة، لأن المعرفة هي اللي بتفتح لنا أبواب جديدة في الحياة. ويا ريت قبل ما ندخل في موضوعنا النهاردة تدعمونا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس علشان يوصلكم كل جديد. بص يا صاحبي، الفضاء ده مش مجرد فراغ كبير فيه نجوم وكواكب، ده بحر لا نهائي مليان أسرار وأشياء غامضة. العلماء لحد النهاردة مش فاهمينها بالكامل. كل سنة بيطلعوا باكتشاف جديد يخليهم يعيدوا التفكير في كل اللي كانوا فاكرينه عن الكون. تخيل إن في حاجات هناك بتكسر قوانين الفيزياء اللي احنا عارفينها، وفي ظواهر بتخلينا نحس إننا مجرد نقطة صغيرة جدا وسط هذا الكون العملاق. في مثلا ثقوب سوداء بتبلع الضوء نفسه، وفي كواكب بتمطر زجاج أو حديد، وفي نجوم بتموت وترجع تعيش تاني كأنها قامت من جديد، وفي إشارات جاية من أعماق الكون محدش عارف مصدرها. هل هي رسائل من حضارات تانية ولا مجرد ظواهر طبيعية؟ النهاردة هنسافر سوا بين المجرات ونكتشف أغرب وأحدث الأسرار اللي العلماء قدروا يوصلوا لها مؤخراً. استعد، لأن اللي هتسمعه النهاردة هيغير نظرتك للفضاء بالكامل. أول سر غريب هنبدأ بيه هو الصوت اللي جاي من الثقوب السوداء. صدق أو لا تصدق، العلماء فعلا قدروا يسمعوا صوت صادر من ثقب أسود ضخم في مجرة بعيدة اسمها بيرسيوس. التلسكوبات الفضائية سجلت تموجات صوتية في الغاز اللي بيدور حوالين الثقب، ولما العلماء حللوا البيانات دي ورفعوا ترددها سمعوا صوت عميق وغامض كأنه أنين الكون نفسه. الصوت ده مش صوت زي اللي بنسمعه هنا على الأرض، ده تردد منخفض جدا ممكن يستمر الآلاف السنين، وده بيأكد إن الكون فعلا مش ساكت زي ما كنا فاكرين، بل ليه نغمة خفية بتدور في صمته العظيم. لكن الأغرب من كده إن العلماء اكتشفوا إن بعض الثقوب السوداء بتتصرف كأنها قلوب ضخمة للكون، تسحب الطاقة وتطلعها تاني في صورة إشعاعات رهيبة. وفي نظريات بتقول إن ممكن تكون دي بوابات لأكوان تانية، يعني ممكن ثقب أسود في مجرتنا يكون موصل بمكان تاني بعيد جدا في الكون. الفضاء هنا فعلا بيكسر القوانين اللي نعرفها، وبيخلينا نحس إن اللي اكتشفناه لحد دلوقتي مجرد البداية. تعال بقى نحكي عن كواكب مش ممكن تتخيل إنها موجودة. العلماء اكتشفوا كوكب اسمه واسب 76 بي. الكوكب ده بيمطر حديد. والله، درجة الحرارة هناك بتوصل لأكتر من 2400 درجة مئوية، وده بيخلي المعادن تتبخر في جهة من الكوكب. ولما الرياح القوية تنقل البخار ده للجهة التانية اللي أبرد شوية، الحديد بيتكثف وينزل مطر معدني مرعب. تخيل كده تمشي في شوارع الكوكب والمطر بينزل شرر حديد. وفي كوكب تاني اسمه HD 1879 بي. الكوكب ده لونه أزرق جميل كأنه جنة، لكن الحقيقة مختلفة. ده بيمطر زجاج سائل بسرعات توصل ل 7000 كيلومتر في الساعة، يعني أي حاجة هناك ممكن تتقطع نصين في ثانية واحدة. وفي كواكب تانية بتلف حوالين نجمها بسرعة خرافية، لدرجة إنها تكمل دورتها في يوم أو 2، يعني السنة عندهم أقصر من الأسبوع عندنا. دلوقتي خليني أحكي لك عن نوع غريب من النجوم العلماء سموهم النجوم الزومبي. النجوم دي بتموت في انفجارات ضخمة اسمها السوبر نوفا، بس بعد فترة معينة بيرجع منها بقايا بتبدأ تشع تاني كأن النجم قام من الموت، وبيتحول لنوع جديد من النجوم الصغيرة الكثيفة جدا اسمها النجوم النيوترونية، ودي بتبقى قوية لدرجة إن معلقة صغيرة منها ممكن تزن مليارات الأطنان. أما عن الإشارات الغامضة، فالعلماء بدأوا يسمعوا موجات راديو قوية جاية من أماكن بعيدة جدا في الفضاء اسمها FRB أو Fast Radio Bursts. الإشارات دي بتظهر فجأة وتختفي في أجزاء من الثانية، لكنها أقوى من كل الطاقة اللي بتنتجها شمسنا في نفس اللحظة. مفيش حد عارف مصدرها الحقيقي،
هل هي ظواهر طبيعية ولا تكنولوجيا من حضارات تانية بتبعت لنا رسائل؟ الكون كبير جدا واحتمال وجود حياة تانية مش مستبعد، بس لحد دلوقتي العلم لسه بيدور وبيسأل زينا. بعد كل الأسرار دي لازم نعترف إن الكون أعظم بكتير من أي تصور. كل يوم العلماء بيكتشفوا حاجة جديدة بتخلينا نحس إن اللي نعرفه نقطة في بحر من ثقوب سودة بتتكلم بصوت غامض، لكواكب بتمطر حديد وزجاج، لنجوم بتموت وتعيش، وإشارات جاية من أماكن محدش يقدر يوصل لها. كل ده بيخلي الإنسان يقف مندهش قدام عظمة الخالق اللي قال وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. وبين كل الاكتشافات دي في سؤال دايما بيتكرر: هل في حياة تانية فعلا؟ هل في كائنات في مجرات بعيدة بتراقبنا زي ما بنحاول نراقبهم؟ ولا إحنا لوحدنا في هذا الكون المظلم؟ الإجابات مش واضحة، لكن الفضول اللي جوانا عمره وهينتهي، لأن كل ما نعرف أكتر بنكتشف إن لسه في أسرار أكتر. من أغرب الحاجات اللي العلماء لسه مش قادرين يفهموها هي المادة المظلمة والطاقة المظلمة. الاتنين دول بيمثلوا تقريباً 95% من الكون. تخيل يعني كل اللي بنشوفه من نجوم وكواكب ومجرات ما بيمثلش غير 5% بس. أما الباقي فهو حاجة مش شايفينها ومش عارفين طبيعتها، لكنها موجودة بتأثر على حركة المجرات وبتحافظ على توازن الكون كله. المادة المظلمة مش بتصدر ضوء ولا بتعكسه، يعني مفيش أي تلسكوب يقدر يشوفها. العلماء قدروا يعرفوا إنها موجودة من خلال تأثيرها على حركة النجوم، لكن لحد دلوقتي محدش عارف هي إيه بالظبط. هل هي جسيمات غير معروفة ولا نوع جديد من الطاقة؟ أما الطاقة المظلمة فدي أغرب كمان، هي اللي بتخلي الكون يتمدد بسرعة رهيبة بدل ما يبطأ. يعني بدل ما الجاذبية تشد المجرات لبعض، الطاقة المظلمة بتدفعهم يبعدوا أكتر وأكتر، كأن الكون بيتنفس وبيكبر مع كل ثانية. العلماء من زمان بيحاولوا يجاوبوا على سؤال مجنون: هل السفر عبر الزمن ممكن؟ والإجابة يمكن تكون في حاجة اسمها الثقوب الدودية. دي ممرات خيالية بتربط نقطتين بعيدتين جدا في الفضاء. يعني لو قدرنا ندخل من طرف ونخرج من الطرف التاني ممكن نوصل لمكان تاني في لحظة. بعض العلماء بيعتقدوا إن الثقوب السوداء ممكن تكون البوابة دي، بس المشكلة إن الدخول فيها معناه الهلاك بنسبة كبيرة، لأن الجاذبية فيها بتسحق أي شيء. ومع ذلك في تجارب ونظريات بتقول إن ممكن يوم من الأيام الإنسان يستخدم الطاقة والجاذبية علشان يطوي الزمان والمكان. وتخيل معايا لو ده حصل فعلا، ممكن نسافر للماضي ونشوف بداية الكون، أو نروح للمستقبل ونعرف مصير البشرية. الخيال العلمي بيحاول يتخيل ده من سنين، لكن العلم كل يوم بيقرب من الحقيقة أكتر، والفضاء بيقول لنا إن المستحيل ممكن لو عرفنا مفاتيحه. بعد كل اللي شفناه النهاردة لازم نعترف إن الفضاء مش مجرد نجوم في السماء، ده عالم كامل مليان أسرار وعجائب. كل اكتشاف جديد فيه بيخلينا نحس إننا صغيرين جدا، لكن في نفس الوقت بيخلينا نحمد ربنا على نعمة العقل اللي بيدور وبيفكر من الثقوب السوداء اللي بتغني بصوت الكون، للكواكب اللي بتمطر حديد وزجاج، للمادة المظلمة اللي بتحكم توازن الكون. كل ده بيخلينا نعرف إننا عايشين وسط معجزة كبيرة جدا اسمها الكون. وقبل ما نقفل حلقتنا النهاردة، عايزك تكتب لي في التعليقات لو كان عندك فرصة تسافر في الفضاء، أول مكان تحب تروحه يكون فين؟ هل تحب تزور كوكب جديد ولا تدخل جوه ثقب أسود وتشوف اللي بعده؟ أنا فعلا عايز أشوف إجاباتكم تحت الفيديو. وفي النهاية، إذا أعجبك الفيديو قم بدعمنا بالضغط على لايك، وقم بالاشتراك في القناة لمشاهدة المزيد من هذه المواضيع الممتعة على قناتنا. وإلى اللقاء في فيديو آخر.